هذه كاميرا مخفية. دير البلاد بالك تزابي. ما تزعفوش علينا، هذه غير كاميرا مخفية. ما تغسلهاش خويا، خليني نغسل بالدراهم. خليها ما تغسلهاش هكذاك، تعرف اللي فيها تقول لي نغسل. كيفاش؟ خويا خليها ما تغسلهاش، خلينا منها. هي عطيني الشيء اللي باش غسلت لك. هاي ب 95000 اني نغسل فيترين صافي بالدراهم خويا. خويا تاجر متنقل. الله يعاونك خويا، روح. هي هبط يدك. انا خلصني ولا ندي عفسه. خويا روح، الله يا طريق السلامة، روح ما شحبكش. هي عطيني الدراهم. كيش نغسل لك باطل؟ انا نخدم باطل ولا كيفاه؟ شكون قال لك اغسلها اصلا؟ ها؟ هاني تاجر متنقل. هيا عطينا واش كتب ربي. استغفر الله يا ربي. خويا روح خويا. ما تهضرش معايا خويا، انا دوك نكملها نروح ندي عفسه ولا دبر راسك، انا ما نهضر حتى هضره معاك. يا ربي هكا توسخ فيها يا خويا، اللي يغسل ما يغسلش هكذا. تعيد لي خدمتي دوقه. ها؟ تعيد لي خدمتي. ها؟ خويا الله يعيشك، حيد لي ما تغسلنيش. جيب لي الدراهم، جيب لي الدراهم حبيبي، اعطيني الدراهم دوك نروح، sinon ندي هذه هاي تاع كونديا normal. وشنو؟ راك تقيس لي في الحماك، حابني نضربك دوك انت. كيف تضربني خويا؟ راني خدام على شري، نروح نسرق انا. ها؟ خويا روح الله يعاونك. الله يسلمك خويا، جيب لي sachet باش نحط هذه. وش بيه؟ راني رحت اخويا. اسمع، ما خدموش باطل حبيبي. خلينا من الجياحه تاعك. ما خدموش باطل، انا قلت لك. خليني من الجياحه تاعك، حط ال fardeau نهضر معاك بلا gentil، مانيش حاب ندورها خشانه معاك. حط كيش دورها خشانه هذا؟ لينا غير خشانه خشانه. خسروا باطل حنا هنايا. اذا تقلق فيا ما تقلقش، حط لي. ما راحش نقلقك خويا. اي معليش، خليني نخدم. خلينا. انا تاجر متنقل، قريتها يا اخي، قريتها، ما جايش نسرقك. ما تمسنيش ياك، جاي نتعب خويا، هاني تعبت، غسلت لك شوية منا شوية منا، ندي حقي ونجي رايح. هذا ما كان. والله راك حابني نضربك. علاش؟ حيد لي خليني نخدم، حنا نضربك دوكا صح؟ دوك انا هذه شاريها بالدراهم، هذه بالدراهم. ها دوك نعاود نريقليها، دوك ما تريقليش خويا، روح ربي يسهل عليك. روح سير بين الناس ونهضروا خويا، ماشي مشكل، روح. إيه ولا سمح الواحد حتى يسرق باش يعجبكم. خدموا الحلال خويا حنا. انا ندي قيس واش خسرت الفيترينا. وشنو؟ لا بصح هذا. وشنو؟ انا ما نجي معاك ما نجي معاك، بصح اصبر. مشي مع الحق خويا. مشي مع الحق. هو قال لك خدام. marquer ال numéro تاعك. مشي مع الحق انت. معليش. خليني نهضر معاك. قيس واش تعبت يا خويا؟ قيس واش تعبت؟ بصح هو قال لك خدام اخويا. هاني نخدم تاجر متنقل، ما راكش تشوف، ما راكش تشوف. قلت له راح نغسل. يا خويا ربي يسهل. نضربك خويا. والله ماشي قضية ضربة صديقي. والله غير حنا شوف نبينا كبير، راني مقادرك حنا نضربك. mais صديقي خير ما يروح الواحد يسرق، صح ولا لا؟ لا ياك يعني خدام ياك. هذيك اكثر من تسرق، هذيك تكريسي خويا، تجي تقول معليش لي نقي هذا كل شيء تخدم باطل. نقي هكذا. معليش راك تقول تنقي. نقي انا هذه ما نقدرش خويا، والله غير حنا نضربك. راك تلعب بها ال moral، انسان كبير، حنا نضربك صح، حنا نضربك. ولينا في الضرب. صاحبك هذا انت؟ صاحبي وجاري خويا هذا جاري. خلصها انت من جيبك. الله يبارك، كيف خلصها من جيبك؟ كيف فقت لهذا؟ يخلصوا يا خا جارك وحبيبك. بصح كيف فقت له؟ ما انا ما ديتش، كون ديت نخلصه. يعاونوا. كيف نعاون؟ تدخل فيها روحك انت، تسقسي فيا لداخل. ما حبيتش ولا كيف؟ ما حبيتش. حاجة بيني وبينه، بصح انت تدخلت. واش بيه؟ حبيبي واش كاين؟ ما هضرنا معاك حتى هضره. واش كاين؟ ها؟ واش بيه؟ راك تسمعي؟ والو خويا والو. ما علاش راك تسمعي؟ استغفرت عليا خويا. استغفرت خويا، وما تهدرش الله يحفظك، ما تهدرش معايا. علاه؟ ما تهدرش معايا. مادامك دخلت صاحبي، non non مادامك اسمع. لا لا كي تهضر هضر بلسانك، ما تهضرش بيدك. ما تهدرش معايا الله يحفظك. خويا خويا معليش تشوف هذا. شوف خويا معليش، خلينا نهضروا هضره. شوف ما راحش تزلط يا اخي، كي راح ندير؟ انا نخدم يا خويا، انا نخدم على الوليدات. الله يحفظك. حط لك تشوف ال fardeau، حط لك تشوف ال fardeau هاي. تعطيني الدراهم. احنا نضربك ماشي احنا نعطيك الدراهم. واش راك دير؟ هات لك اخويا، هات لك ال fardeau. هات لك احنا نضربك. والله ندي قيس واش غسلت اخويا. علاش تضربني؟ ما نوليش نضرب خويا. لا لا لا، انا ندي هادي ولا اعطيني الدراهم. كيفاش نخدم باطل انايا؟ الشيء اللي غسلت لك من هيه ومنا. اطلق يا حبيبي، اطلق اطلق، يرحم باب. راح تولي خيانه، معليش تربح ربي يسهل. هبط راني يدك. نهضر معاك بالمليحه، تربح ربي يسهل. ما تطبعش ما تطبعش. تربح، حبيبنا، انا قلت لك انا شو نديه. شو وشنو؟ روح. وشنو؟ راني خدام في حانوت، روح. إيه خدام في حانوت، كاع خدامين، انا تاجر متنقي. إيه هبط يدك، علاش راك تطبع؟ واش راك تحوس؟ راك تطبع. قلع منا، قلع، ازرب، قلع، قلت لك ازرب، روح ازرب، مانيش حاب نضربك، راك كبير، روح. روح نهضروا هضره تاع رجال، خلاص ما تخلق ما والو، علاش تطبع؟ شوف. كي روح اخطيني. يا سي سنة محمد. نهضروا، واش بيك تطبع؟ ما تهدرش معايا. هضره تاع رجال، هضره تاع رجال. اعطيني 50,000، 50,000. خويا. oui. روح اخطيني، الله يعيشك، روح اخطيني، اطلقني اطلقني. اعطيني 50,000. خويا روح اخطيني. شارك في الكاميرا، هاي كاميرا، هاي كاميرا. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ما تزعفوش علينا وما تزيدش تعاودها مع العباد، كما تطيح مع واحد يضربك. هكذا يا خويا، صافي بليت، بارك الله طيب فيك. يا خويا. وسامحنا، هيا ميرسي خالتي، السلام عليكم، الله يسلمك. السلام عليكم. زيت هذا يا اخي؟ هذا ضمور. ما فهمتش. ضمور هذاك الزيت اللي كيعاودوا يعصروا، هاو زيت زيتون هذا. اه زيت زيتون، هاي. معليش نحل نشمها. شحال دارت الليتر؟ السلام عليكم. او جديده. زيت تاع الطرو هذا؟ زيت الطرو. ها؟ ايه يحطوا على الرجل. زيت الضرو هذا. والزيت شحال كيتحسبوا؟ 70,000، هاو جديد هذا. ايه الضرو. صح يا خويا راك. ها هو الضرو تاع خير. صح يا خويا راك تبيع الذهب يا صاحبي، راك تغلي. لا رانا غالي. لا لا راك تغلي. الضرو. ويدير 30,000. 30,000. 30,000 هو يدير. تحسب 30,000. اختي انت برانيه. ما 30,000، هضر مع. بزاف. عندي 30,000، معليش عندي فيا. شحال قال لك الزيت يدير؟ شحال كيدير 30,000 انت زيت الضرو؟ ها؟ فين كيدير 30,000؟ 30,000 وفي شي centre يدير 30,000. ريتلا. ها. 30,000 ريتلا. هاو صاحبي انت بالك ما راكش عقلك وكيلا كاع صافي ربي. انا عندي 20 سنه انا في الخدمه ديال زيت الضرو، على بالي شحال كيدير من الغرب للشرق 70,000. كيفاه؟ هذا 70. 70,000 ريتلا زيت الزيتون. اختي ها يدير في القنار، ها ودليفري، هذا كان trafiqué 5.